انا سيدي انا شي في l'autoroute وشي عنده طائره خاصه، وشي مسكين بغا يدي غير خنشه ديال الدقيق لولادو، تيضرب 10 سوايع ولا 12 ساعة تاع الطريق. خنا عليكم بالله، هادي معيشة، هادي حياة. فينا يا جماعة، فينا الولاية، فينا العمالة، فينا كوزير التجهيز، فين كوزير النقل. نتمنى اللي شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجيه باش يشوفوا المعاناة اللي كيعيشوا هاد الناس هادو في جبال الأطلس كبير. الناس مساكن مكرسين، بوطة كتطلع عليه داك صندوق المقاصات، واخا تزيد صندوق المقاصة راه تطلع عليه البوطة هنايا ب 100 درهم، 2400 بوطة صغيرة باش كتطلع عليه، ما يوصلها حتى تيغفر ليه الله الذنوب. 75 كيلومتر كيضربوها في 8 السوايع، 9 السوايع عباد الله. ها انتم تشوفوا الحالة، وهادشي سويرتي الا ما بدنا هنايا دابا، حنا وزهرنا، الا عندنا شي زهر والله سبحانه وتعالى لطف بينا وخف الثلج باش تكون ال piste، زائد هاد الكمية ديال الثلوج، يعني راه يقدر توصل يقدر ما توصلش. تو زهرك. تا السيد هو طاح فوسيه بوحدو، كان غادي خلى الطريق الواحد، زلقات به الطوموبيل وهو طاح فوسي. هادي طريق ايت عتيق، طريق ايت مقول. قربنا دابا ايت 8 الليل، نشوفوا عباد الله، شوفوا المعاناة اللي كيعيشوا هاد الناس، شوفوا المعاناة اللي كيعيشوا هاد الناس هادو ولا وليدات، أغلبية فيهم دابا جا مسكين غير بيديهم، غير خضرة، بوطة، دقيق، زيت، وما بالك بشي وحدة ولا شي واحد مريض وبغي ينزل ما يوصل حتى يموت. ودابا ومتنا الثلج بالبرد. هاد العملية هادي كدار لكل سيارة في كل طلعة، يعني تقريبا كاينين هنا دابا 8 السيارات، يعني كلهم غادي يدار لهم نفس العملية، وهاد الناس كلهم كل فين راكب، كل ماشي راكبين في الطوموبيل، غادي تطلع هادي غادي يعاودو ينزلوا الأخرى يطلعوها. نتمناو من الناس اللي شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجيه. الفيديوهات شحال اللي شاف من هذا الفيديو هذا يبارطاجيه، الله بدي توصل الرسالة للناس المسؤولين انهم يشوفوا شوية، شوفوا شوية من جهة هاد الناس هادو، شكروهم وديروا لهم واحد التراكس ولا جوج تراكسات، ولا جوج آلات ولا ثلاثة، واحد الكاميو. شي داك بحال الثلج هذا يحيدو. يلا نعاونو هاد الناس هادو اللي بقاو تنتفرجو فيهم. أعانكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.